تخون زلها سبيت خد قلنا ما تصريقة تبلع كان سلام غير كان غيرها تبلع يتخل انت يكون يلقى 5 سنين تباز لها انت يا ماني انا انت يدو غيري حسس كان غرك نساي تخلم سي قرጫ اجي خيليا وا ازري سي مسم باقو سي فتح دو يخوني ليا انت ملكتك كيدان سبع انا كراتو وسغا يلا زبن دو مسيلو كسبني قسمك هو انت ملكتك ناي تفطرا غداي سنعك انت ملكتك وطعم كوينه ودي انتي مخبلي حق زربات حسبيتك غير سن كتلاق ملو معلتو كعت ولاو صراحه عندي ما جاز ابي خياس ما جاز ابي خبر ها كم سبقه قاطعها وسيدك كقادر برك تحرسو يرانا الرئيس كخفئه تبايلس نمسلس كري لا ماني انا ما حرس كم زي فتت ولديها ما فاتك افيد اخا مجرى خكب ابتك زي متين كوين قلنا نادلو انت ملكتك ما جاز مس ابا خيا انقرا خوينو واسبيتها قنينا تبلعكال قرب بسوق كتحجز اي تخيل لنقولوا بعدكو استا يكون لنا زرع يكون لنا كلهم نيرام ياما اتخني اتا تبغى جغنا ينير لك جغناس جغنا بايولدني بيماني وعزرا بايت زربو عزرا يكون الحق ايزي قرب كتحجز زرعك تكون مس عينه بركها اساس انت يتقم عليك سيتخبل حج سابتك زاد مصياسي بزعبا ناتي مقصتاي تزربالو تزربوا سنفنا خاطري ادا تزربوا ابتكساي وتتكزها مقسيم يا خانه ايمو سبايا خغري في الكادو ساعه كوي رخبن ندلين كويدل دليكاوي اغواز عدون كلهم كاي بدل يخادلو اغواز تاغير نديتا تمتم كيف قالو انتم سبات حكي تزربوا لي كنتولنا وا سباس كما لك لا تنقص حج سرس لوا رس جور لوا اسكلا تنقص كازن جمع غادي نوعا اتا طلع سب ايسي او شاته وعلى او شاته من سبيتي جور نوح من سبيتي جور حتير كتبلتو قرب اتا يتغنى اندي خمس صوت خاخطه اتا هو جلاي نابز خبل قلوس قرب سي تغنين قرب حراس دا منتهي حلسمنا نقول حراس دا ابي موريناك عرفوا كويس كاي تخيل راجع زمان قباس تاجر ما جبال أنا أديتهم تنكيف قالوا ماتا أنت ملكتك هسا تايسي حياة ملكتك سبيت خديج أنكا ساقوا سفراقوا يو طفيو مفلاي نايسي تغفلم كما كان هذا تلاقى قوان تاي ماني كم يجبر كهان تجبر ختاري فا واي أنا بيت سبيت واي جد واي كم جات تقول أنا بولت أي مقننكم من غيرك أبيت أنا واي ده السمرة دي كنن واي جد واي ماني حلف في كاس تكونن انت توجو على سبا فلوطون تابره قربا تعفر اندي سباي ملوسي سبايت بتجها تكونن انت تحسب ده تحسب حريس كاسي صحيحه عطيلكا أخيدك أغلقها تكبسي حد بعلتس أبحلم مسياتك تفلد ده لا خمي غير كاخد حلم خنوح معات اندي تو تمام نو ما عسكو تودو زرا ورعي كاخد قصد لك كاخد تساقه مالت كوي مش تلتقني هاريك بعرايك تصمت ليش كا تحرس كتقول قولو دار كتزرو دار نباجو ما كتصبه دار عبري عبن شو وا شكون هو ما عرفتي تفاو كم يقولكم تقولوا غبان انا سكري اللي ندلو حميد بلو حسن في خاطر اتا ጨጉር እንዳማትካመጥ ማዳዩ ቁም ነገር ጨጉር ዳ ሰይተخስቶ ነው ወይ ጨጉር ሰይተخስቶ ሓፂሪ ጨጉር ሰይተخስቶ ከም ዝምባሊ حق زربا ጨጉሪ ናይ ዝሓዳሽ ፍርዓት መጽ ያደላዲ ግን ቁማን ወይ أبيكم كاري أخي هي تسبيتني تكن عبرت كمسا عينات مقتاد لا يقبل كبار يفلت أنت خوينو كاري خا أنا سقط قاط أثرتو على زلها شعني ده حريقي سكير كري من تلقاسي وا أزمال تتلقيت مثل مني بكز مال تيلس نايو سيت خستو قمال كقتلي أيتلو باي أي نمر يساك زروا أتا مسمع النسخون كأسوبت مبطل أتا قرسم تقبل كاتما قوس كي بتحضروا تا بمعنى وانا لا قاعد لكم له تاني سنة قرب هذا انك قابلها اقواز زعده يخرو محل اديتها وقع حالهم قاسين كاترقس كمثلك سنه شلت وشلت تخيل كهرس اكل كان كافكاك مش سبيت تقلبو اتحنا ترقو يسغا سباي كفا قربا بريح مرم تقولنا كنا صوص أنا سودي إذا بلا حسيت
قندب تيت بالودي بسي ملعس دي ولد نبر كنت تاي نقطع بسليا مقبي استمع قرلا سباي فات ولا ملعس إزازي تاي بالودي أنس كورا من جرا غادي يقبرو نمقبي غادي يقبرو ودي كنت أنس تاي وي أفكاري تكب تاي بدي لك أنا تاي بدي لك أنت كم بدلك سيطرة داك وأنا أخذت لك أنت ترى أنت كيراتك أنا تسيت حوبي دقل كصرفك واه مس سبعة أي رغم قد كترني يقعد كتك ما عليت بلو ديهم كتشوفني عليه تكون عد ملو أنت تفكين وأنا تقرب تا أفكاري تكب نمت أنا سنة ما تكسر تاي لي يعني سيتها بغاس دقالي ليا أنت أنت ورا حفر أنت زر بازي أخي دقمة بلكانو كيف دقمة أنا كنت ردي أنا رومانيو توردي لي ها وين نجري كان توردي لي أخلت جري كان تعال الرزق ده تعتمدني لي أنتني لي أخلنا نسخة أفكاري تحطب نسخة أفكاري تحطب أفكاري تحطب وي كيف بركس أنا سنة ما تخطر أتا سويت خجيكنا خوي نمبر نعم كل بار قعدنا بهوت كم قار كاينه أتا حش كلنا نعرفنا أبونا وي أتا تقاقي بقى تقاقي تقول فاري هذا زربازي أي سالم من زخونة سبيت أي تعرف إنه أي تعرفني نقرأ خالو أيكون نسيت حوبي أيكون ندي نزخونة سبيت تعرفوان هرد أيلو مني كويت بعليك قبرك حر سمع حلا وسمعك برسيت حب على صريتي دقلي بالله بون أنت تقبر على دقلك أنت ملوني سبعة ملوكا أو تعطى مرحسك وي أنت أو طيا أو طيا أنت ترديني أو طيا أو طيا هو طيا لا قال فيها كيف هي كده كيف أنت مرة سواي واي عد تواري ده بس بعد يوم سووا تقطروا جواردك هتسرين كاترين اسمع هاتي اساسي انقع بين خرخم كوي ها انقع بين خرخم كوي ابوزي سبعي كوينسي تاجي دحي كارمنتي طيب ما فريد انا هاي فلتكن برغم توقع ساب سعدي تفلتني خي بابوخي تفلتن السلام عليكم توقعكم مسدي تزراربوا وا حنا اذا باخني قوات عدل يدلو كنتي معلت يدلي سينكي ها انقع رخم كوي سبعي عندكم كيلو مستوى تزربوا سبعي عندكم سبعي تزربوا ولا نسخون كم تبعي خمسة شلو هيا كده أبغى حدا يتداول السبعين شوي برهين ما يقعد توصل هيا كده سريع كن الرين سخالي عم فتك يكون عد خاطر فلك أوه أنت جرك نبالي غدا أنت جرك وكذا في المليغة فتوى لازم اسمه اللي خزر بلا فتوى أنت جرك فتوى دوبل تخ دوبل تخيل قيتو عدي قيتو لا لا يكمل قبلني لغمانيا تاسبيتي جبالا تاسبيتي أنا دي بالكو تاسبيتي جبالا شبت على الوعي لانه عساوي أيها يا سبيتي بالكن أنا شهر كيله صراحة ما خاص فعفع بالكن يلا الرئيس مع إنه سبيتي أيها يا الكن بالكن حكى زنا بعد أزيد أشوفني لنديو بجب شعوس أنت هذا أخوي لا زود زي جبد ده أيكا فريدة أنت هذا أخوي وات زي ترسس ولا ديت لا شيء لا تزاري بحق زنا جبالا أنا واجب لا طيب لك أنا سمعني ما حتى سمعني بس ما سقدم قدام زمان سمعني غيرك أي ما كايدس ولا ريحة خلني أخذ حل فايت خلني حلف كتب لا تخذ لنا قرات قدك تزارب ولا وطعم كويني
انتي مكبر وطا كويني انتي فوسخ حدي فوسخ انتي مرحلك موداتو يغرب اللي يقولفو ولا عسى كنت ناتك بزعبه سبيت خد على الحج ابوي زعت وحدي زعل بركه تشبيم ايكون شبات كلا كم شبات شبات ندي زعما صندق دفا انت زعما سقدف لقمات افكات ركب صبو كم كان قدف ما سقدف مرات من بلدي رؤسه واي سميت حسب الشيء ابي اتفلت حبيبي وين ما اريد خيرني انا كمان ده عندك أنيها انت حملك عنيها مسكون ده عندك عنيها قرن فوق أنت خبرب كرخبك حنالكم أنت رزبرهس صاغة غرابي موجلة الكاريت الزاربو برها وزبره برها أريد حيوان انت تزرب الله منتهي أبشري انت كده أبسه زنبرة ولا نبرادي ددر كبرنا جوفعش نبراي أنت مع اسمه صبور خيو سمع عسكي قرد سبك حلنا يقولون برهاسي انت هيدا يلي برها نصري زبله نفسنا نصري نفسنا ننصحي زبله بر تاريلي أريدوا سبنا نستنا جفع خنا نستنا صرف كانسي نصريو أمه تعبسني نقرن مو سنقا قطع بلا سوغا نايس اي نغير كا تفبل تاسكت مولكوتو سبيتو دي تحمس اسو تاي مولكوتو حاليت مركال انت يلو مو انت دحلني يرتزقون حريش دي بلع يا ما نحوي صح تعدلوتو دينات مؤمنين اخنو دي تعدلوتو انت ما عبس ملحس راح تعديل كاس انت يا عبس سبيتو سنفنو صيراس خند زخدتسي اكند زحجزاسي مالي شو واردا قدفبا انا سويتسي انت زي اكو حيت كم زي اكو يركبني اسمع خبره ما هو بره اسمعني اذا افكار قال خيت اتوكل كا ما عدس انت احنا خقدنا يواطا تاينا ما نقبر صبو عادنا تاكيمنا نقول لهم اكيمنا صباح نقوه لسه بزقتيلكم ازيدكم كيتاتو نبره خندلو نقبلو تخيلنا انسنا نصري اسو كفانا اذا نغرنا زلمو نحنا حابيرنا نزنا يبره نغر كملو مروسيدنا أبنسنا نصري الناسي أخي واري نقول أتاخلي خمي خمدي تسنفاتا خبرب تايب لك عمد الله يترد خنن دي نخايك أنت تزارب وانت والقاس أكيمنا نزارب أم حسبكو حالنا دلنا رداك قال لي أنا بيني بقول إدوا براسي خبرب سمعني ما حكم زي بوتا أول قحصود وين سبيت خاطر تعرفان تو عنك مزقاس دس لك أنا عيب لنا مونتايدا كن مسمع عند أسو خي نزيب لنا تعرفوا دي نعم نسبيت تعرفوا دي نسبيت تعرفوا دي ها أنا سنة صفاس لدغنا تعرفان بعد ملكو تغير انت خدا خمتاي تقمالو أنت يا ما حوي أما نحن سي أنا زارو وندي مزراب قلت بحري نحرسا خوينا خمتاي نقرو عجب قدفو بحري قدفو كم سنة تقبلنا يلنا ماليش لها أنسنا ما تنو أتعرفنا وقعن كاخن قبلو اسمع يا مان سيتخصو قوچاچا سيتخصو دغاليا ايدي بالمبر اسوريدو خالتاي دبلي بقى اتخمي خاطا سبايك بنفس خاطر سمع سبايكم كان الصغار يا ماني انت انا تحقي مدمرنا انا حكم زي بوتا حسوتي بلك الله بلحان مثلنا نقبر يا ماني خاب بدي كان عسمعني قال ولا حن نايسك سمعت خلنيها تلا بنفس خاطر سمع سبونا يكون كان اتقري ولا ديت فلت انسسا واحد يرجع انت يا ماني سنع واحد انت خميزي انت تقوم تحضر سي تأمر لا على سمك سقلا دلي كلنا كنا فلتنا انت هنا زانو سمك سقلا دلي ولا كده ولا ده خبره إذا شو راح أنت أقول واي دهاني وما درش اسمك قنيني اللي خذت أنا نقول له بس إلي كبر الكلي كان ديك كبر أخ جبرك أخلي ورحي رجيسة واي محدثين نخذ من اللاسي زقنا هو غيري عدك من اللاسي جرم مخطوة حكي كده جرم تحسكي واي أنت تدري إيه كان لودي خمسي لا عليه بلا كديو أنا تسأله بون شو قلت مسالي
تدري تحفرني وجهي مخانك أنا داليرو أي جنوني كحيبلني أجر أملسني وأنت سيتبرسي رمز نفس حفظ وسيل له نفس طريقة قد ندبله أو أخلق حرب أدي مريم كأجرم جرا أنا تجعل أجلني را بلدي مريم كأبو جرا سلامتك صدرا خدا حقوقكم اللي أمس عيوخي واه جرم عندك أنت وهاي حق ذرا حاط بوتي أخي وين دامي كيلف هتجر لهم كم دلت قار رخيبه أني لا سباي كابروخي حياوي ود مكان أواي كما برا ود مكان بروخ يلا بروخ ود أملا ها نفع معاكي تسكيم كاريكا ها لو قيمتي تقبلها بالكاي حياوي وحياوي بروخ سباي فاتير لك سخا برخ تخمزوا علي تقعد عادك تقبلها بالكاي تزعيد عينا زبط إحنا لنا إذا قالي ها نادي تذكر الأخ دفع كيلو نادي تذكر سباي دفع كان رختي أخي هم تبصد راخي تفضل مني وقرم كوين الكتي صبر خوان قرمي ناخذ كم نوبح بلكا ناخذ من جرأتي كم زجرتي تخيلي قرم قبرلي أي ما خدي خيلاندي هذا خاب حقوق كله زاوال ناسي قرم يتحكينا خو ورانا في غير نزله وتنافقي تدرها تنافقت اليوم أفتح مجمع حسي مستمر عهو تبغيت اللي حرق حيقات دربان نعمل صوتي لمس مولو سنسي زبعة دي منافقته أي بس أنتي دايلة سر قط متمسة لكن حيقات دربان حقت سيلة أنا حكمت عند حموي بركاتهم والناس مسانا دا أيلا موسيلهم نزاف حارس كمان كابو بريسي بغندي حيل النقازانا سيدو نبعد ناس بغندي حيل تدراي وأنتم لو مثل حرد ديكم دا أختو حرسوا بجاكم باقوال ناس ردنا يلو بغندي حيلي أفتح سيمس أخلي سيدهم رقبي كما وعيد شيء أترجع السرعة دي خيسكي سريحين بس هنا أتي زعق أخبركم قتلي على المحفتي أبقى ليس بعرف عن فيديو دحان دحان قبل خاطي خاطي قرا لي تانا نقدر نتسنى أي ودي عندي نزلت أقرأ يبقى أنا نقدر بنتر بلا لهم بر قنينا كودي أنت إلى آخره فالأقوال منيا زحداش مرعات دايم كلمة واي أنت السادية السادية سيبرا نمسا واي سبوت ولا عم دلوا أسكتريني وين نسكي أنت واي أملوني خلاك مسلتي حتى زلمة أتا وراي مسكوتكو حدا نيرو صلاة حتى ملالي خسوا قسم بلا مسوت صعو قطع قوي أقوال نزامرة ولا كقطع قطع مسافين على كل بتاع كيف تفتح كيف بتاع ودي لنا سمعنا تبغون تساعدكم كيف زعتنا أتي قلت كم تلاقي كلام من التعترف قلت كم زد درارات مصعد النمر أنت ما بيدخلوا أنت برا تأخذك درارات تساعد كله تساعده سي بعد دراري عم خون وزم أنا جراب بازلو دراري عم خون أخبركم بلا ما تستيك تشدد كذا مليت تقبلتها كذا خير كذا أنت قال عدي كنا تنام تأخذك قال يا كم دي لا تخشنا كم كو عاد ما عرفت لك ما يبلك الناخ كم دي بلك تعرف كذا سيك خلق خون أي تكري يعني زرع عليك في كسر ريت بلانكا زيادة ما تعال من لسه تعقل دي بعقله الحمد لله واحد ما تغلق سعرها يا أخي الكتير يصيروا مخي واحد حطنا بليعة تخون إنك بليعة تخون شو رح أسوي نحاول كذكر إنه خمس كوين يرو أنت رجلاتك كون بلعه كوين بتسنير فلان برهوا دايما نوني خويف بلعه كوين بتسنير فلان هو أخسي كابتيري أسي إسلام كده نعمل كوين يرون دي خوين ما يرون وين هجرة في أثاري فأنا بخساري كوين هجرة خسارك كي مثلا اللي خسارك مثلا اللي يقول لا كران حسن من كاتر عراري بنت يا مخدب هو سوسان الله حق هيدا حق هيدعي مني دا ما عاد تعي مني هو حجي قصر ولا حجي بقى خيط نحدا حمدي أخ عرني كويدي أختي شنتي ورا بس جورا على كبير ما تجري شفت على لكنا تتخذ على بالله طب ما تيجي لا بس كده أنت عندك ما قريت أطمبه وما لكن تعوى تعوى خيط إيش وتساليك تساليك تعملي أتحسن من الناس الرجل أنت فلان ولا ما قريت ويكني تلم بزير يسخطر في عين قوله وعين لك له أنت صغير واحد أنت تمر عندي الصغير أنت كان مسكت أنت ما عندي قومي لخدم لي وأنت صغير تبغى تغير حول ربع أنت ما نبي نجيب بنت على رجل
نسيت نبركم بعد اليوم جبنا قلنا نبركب إلى ما تقمع دائما حد ما تقوم إلى عتي مريم يركع يتعب وشغل لك على مريم يركع أنت عصبر انت وحدك بس وصل مرحبا وزي دكان دكان انت كم انت امريكا هون انت وصل ثاني وصل هبط لا هذا قسم قبلك هاتي قسم انت على فكره انت تاخذ الكلام تاخذ الكبيرات والكلام تاخذ الكلام حتى بلغها انت يجرك انت بدينك وهذا سمع حق كنفو انت تحكي لك خمسة حرام انت حكي لك ما لا افترضنا قماري خلالك انت قالوا قرا بدا قرب عندك من شر قبلك مرحك شو اخي نعكم عشاني مرحك خيد واه نعكم يد عشاني ويعني خيد افتكر عملت الاخ من يودي هذاك يعدد اخوهم سلمت باقي وا كنت ما فرايو وا لحق لهم غرفه طيب هلك اي بلاش ناخ عجيب ركبي انت زبر همبر تصقيمو في علو مس كان ابزحوا كميدي تصقيبو دلو امم زبر 50 زينب انت بقدر هاي كلها تدي كوي وقع انت سخنه دنا تدي ترات نعكو ندين نتعبتين كوي وقعوا سبع لنا انت يرخيب نتعبتوا ابو يرخيب نسخه لا ابوي احنا ابو يرخيب جري كلام منتيلو ما يقعوا كوي سقيوا تسرعوا مسرعوا سرقوا انت في علو تاسوي تقولون دبلاغن حق بقدامايس ختم بقى قول خزن تنچغرغ بتنادو قيلوا انت تستحبي وحتى ولا تستحبها بقدامي ون الف تربا مسرقوا كواسني انت شو كنت بلن چغرغ بتن عندي بعدكم عزو انت تتحاوبوا بعدكم عزو انت كده سمعنا ندو انت مسراب ده حقكو ايد زاره ما الصبره ولا انت قبل حق زاره حجنا ايتا 11 مرعات دبلناسي وا انت ودي دنك تلكلا نير ابي اوبت دراراس كنصاو مرعات صلت اوبت مرعات صلت لا تمرعت هو هذه غلا انت ودي دنك تلكلا نير ابز راساسي كنت قال لكم قمالي وريح ندي دبللك وا عينو ريخا عينو وريو لا تقوم وا كمان تنسيت خيتكم وا ابتخبابا يا كمان معتكم مالاتي انا بمن اني تقانن أبرة كون فقديتك تقوم لي تقوم لي حتى نسيتي حتى تقوم لي حتى نصورنا كان دهم نعيد يتامنوا وا يا سوسخ كان لا يا اخا مش صغير نسمعكم ثاني خيرا واي قد حد زربان سمعني نزبره هذا ابي تخزقه كنت داون اقارون اسيرنا ولا بقى لا زين طيله قم ولا تبغى يا خاز ولد ويكا حزناك تكوزو شوف حاديا كم زي من السكير طبق لين زمانات زياخه تصناصينا مشت ابراخو ينا نمشو كده نسرا خيطلمنا عم نبقى موي كيطلمنا قطعت هاي لغط الموكم انا نبع علي دليل لغم لكم كما عمل سلاتك لا حجنا عمل كوميتات يا متسني انا نبع علي دليل لغم لكم الله صبرتي ما هي نقبرها كم تاني قطرنا ابقى قرعت عدي فوفو كنو بلي نغيب نعنا نغيب انت ركبي تبغى قرات قبر لي الله واي انت ادي جوغر خدن كورا ترى اريني انت قراري تصدي بغد حالي يا خاقوني ورا على نمسبلكني انت ورا يخد على واي انا كركو خندي كي نكركني ايتا قال حفتي اندا قالها تحص زلا انت قال حفتي انت تسمرت ولا سمرت تصلا حتى ذا خلت قال اخر الله تادي الله تا قالت له وتو او عفتيرنا واي مريم هيباتي انت تبع اخبار حيوان سبعين زبيتن كاب حدا مريت طور وين بالمو لقيت مزيمتي فليتنا بحقي انت ناتي مريت اندمو طفان هله مالني ناتي تسعي كون انت فطيرو انت بحقي كان ذا عينت حمد قبل ويعني انت سمع عنده ديت تزاربيو انت اي وريدو نازل نستحق حلف ودي اون ام وسط حدا ها انت اي خوينو بس ما مزيبل انت مخبلي حروق حفتي دي دار معك كوينه حنت معلتي سخي لي فلقني ندي ما تكوننا لينا وانا اخو قاطره لما ما تاكو ايتطوات الزربه تواريدي انت قولعت سبيت اللي دبلو انت مخبلي مزدفر واخا سنك مزدفر واخا وارخبا
أو أرغبة ورات يوردلون بري قال يا أخوي سبعين أنا محرات كانوا كلها أنا محرات يوردلنا كلها أنا محرات يوردلنا سيو وين سئل كان خصبت له خفاخ دكا ساني لا تندلو بقى موسي زي تجبر عرفت ما تسألك كوفي لا دي أنا تبيت أنا خليها خندي أنا رأس خاسي مش مستودع خذي خذي صحيح كم دي أتبلا لاسي أتوه ما عندي وما دوني هيبو تاخذ الناس لكن برا كم دادي لك تقلي تاي مول حاجة مولو إله وماي أترك سابيل أتسي لبقى كويس فيه أبدا بس كلامي غير طلع عبيله أنت نطيب وربها لسه هو أسرك أخبط له أنت مش أنا مرقد في كل بلي بحركان شعام في الحد أكل وتأكيد وحدي وا جبرا كوسنا فاقونا ها وا أنا قررت أقول لبا مني كم تخمر لبا ما كان استندع مطعينه إن بري شوفت كيف نك كلا خم تجرني كاكوا وا نعود كنا نعي كمان تشردني وا ندعي بعلو أملخ أخلها أوه ما يجرو تقعوا لين بران زبلا باللين تاي مخجبري كم دي قنينا نزاد بالعخا نزاد بس ما أمي بالعسين وريدو وقال وا انت مقبله بهالو فايكون مو طبعا دي خدعت كدي واي سناي معك تكبر كسكب اللي نسمرتي انكو حقو سكي تخيلت مرعمه تخول انت اللي رغبي ما وعلكي لا حرقو عندي هي كم له انت ترندي كون كان لغا يا حرقو كم له انت هنا وش هذا ما انت كان كاو حل فقط تقرا قريتنا ده صراحه وا سقعد ودي قريتنا كريمه دي سباي طلع سباي سي وش هتصنع انت لو ريد يكون دلو صار ديكو كندلو لا ز باي قاي علل هذا حدا دحنا زير مسكين زير مسكين ميكن كورون كمان لا دحندي هو قرون قافوت ويا انا حق زربا كمل لك خير طيب هلا حيوان هو ساعات بدك تحزني راسي ابدا قولوا حر تبرنا يا ركوي كم تبعتنو كنا هم يقولوا لي انا تاني جون لو لا جونوني فايز جنو انت حركوا شو لازم شو اللي ما تزوم انت سريتك وانا سيب كورنيرني أنا تريفك أنا تريفك كل بس حكاية أنا تريفك ولك لا وانت شو بتدي وبخون انت غنى عفك بحبتك وانت حبتك كاجرك وتريد بعرني انا كو بتعلق نبر لي دلي كنت تشبسي إيكاك بلي رأسي تحزني إيكاك بلي لازم لا ما تخطبي تحزني كلمة اخي كلمة يقول وزال سريتي يقول وزال كم سلك تشبسي كم يقول لك الناس الطوال وانت تريد تبي تمنو سقطاي انت ما يكون سقطي سوخنا يخون أنت ملكتك أنا عخا أوه عليك كده سكن يخونوا أنت حبتك تعرف عفيت مال السلاح صباح لماذا لا أعرف تقول له سلو؟ لماذا لا أعرف تقول له سلو؟ أنت أتذكر؟ وين؟ هبلت سليمان سليم ذكر سريان صبوا بين بلادنا فوزت عنا تاخذ تسجل انت وش دخل انت؟ انت تعبت لك انا بيخطب اركان من تقول تقولين كيف كيف من يا هاروك بالعز عشك طب ايام تحت مريض كتفرقاي اسمعي كم زين ذكر اي تقول لنا بالك تفلت كتبت تطويرك لو يترفع عندك هو تاب صباح نكحات نعاية رغبني قد قليل عدي كيلو له واه تقدر تسمي امتحان حمو تقعد يا دي سريع نتعلم هاي ما قلت لنا كنت تجبسي قد أغسم دي عندك هكذا رجع تلهمة تلهي ويبروك معلتي لاسكا سمع دون غاري كذا برعتي كار ما إلي كون بماذا بجلس يكون كلكم تقولنا صريحة إن مسبيتي أنا خازي أنا تعمل بقول حتى مرعت نديله بزعبهم كمان تبغى كوينات تزاربنا أنت هتكبر هاريب كايا زياد ريسر أنتريساسي
قمالات عليهم حجس السخط آخري مرعتي كما غير كنت أقول مليلة إذا براور ملعت مثل مرعتيسي قمار رغب قالسها ورب مسرع انفتات إلهم يوم طمطخة نصهم يوم تحاتينهم نصاريها تحاتينا خمار عير بعد وتتزارة مثل هبرت لقل كي تمساري ولا هاد ملاد تريد ولا سميها لها جارزة حاجة مش كده هرمى قولي الكام سريعة يوتكها المكان تتنقى حراي سلسل تقبر أدب كايس كاتغي شرب كاس ولا قالوا ما نسخة ما يفتوي ولا ما يفتوي يا حبيبي كان نحضر كاس مايس ما يحنت شركة ستايك خناعين انت أطاني كده عقلت هود عندها أمزعدي حد قال تزاري من فلتني يوتكها المكان كغسلك كاي أنا ستايدي حليل كاوكاي كابتنا تاقو مالسي نابزت عشا زغونه عند حرقات يومسي مسقوبونس انت الكاكو أنا علي جديد أنا سميها لها مسكت هرمة قولي كم سنة يوتكها المكان رزح بس يا صحراي لقي ركالو مش بالعادي بس عبا سميت زعدي بس زارو كمان كهالدي دكا رزح كبرتك كبراي عطينا تقاكي